صراحة الشباب سبقوني انا اللي retard على هاد القبال هذا. بسيف الشباب داك الطريق اللي ضارب راه بسيف ما طيح فيها retard. الليلة الشباب ضروري من ال signal، ما تبغي تدور في شي بلاصة. سبقوني انا قربت ليهم دابا. الا مازال تعقلوا الشباب ثاني فيديو ديالي وما يمكن ما تبانش لكم مزيان. ثاني فيديو ديالي الشباب تصور هنايا، هاي الايام. ندورو عند الشعب هذا يكونوا مريحين في القهوة هنايا. يب يب مزيان باش ما يتخنق ليا الموطور. حنا وصلنا أخيرا وليس آخرا، وصلنا. عمو الشباب هاو يونس مول الحطبة، هذا مول الفالكون. ما عجباتوش نقول ليه حطبة. ما عجباتوش الشباب، ما عجباتوش. وهذا مول الفالكون كما العادة راكم عارفينه، ديما خالقه وديما محيح. لا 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 نضاع ضرب ليه بواحد الصبغه فشفاشه. ايوا هذا la moto ديال خالي، حنا اللي مستعمرين هاد البلاصة. نشوف كنقدموا لكم الشباب la كawasaki 750. شوفوا الشباب، نوري لهم 4 سيلندر صاحبي. شوف ال quatre cylindres، واحد جوج، والله يمسخني. لا لا راه تهلا فيها الحبيبة اللي عذبتنا. يلا الشباب تهلا.